انا ماما وفاهمه اكتر على فكره، انت لازم تسمعي كلامي، ما هو الحوار كده مش هينفع، انت كل مره كده. هو ده الحوار اللي احنا عايزين نعمله مع عيالنا. هو ده الاسلوب اللي احنا بنحاول نفهمهم بيه، ان احنا بينا وبينكم حوار وبينا وبينكم علاقه حلوه. يعني ايه بقى بينا حوار حضاري؟ يعني ايه حكايه حوار حضاري؟ بصوا هقول لكم على حاجه. الحقيقه قبل ما احنا محتاجين نبتدي نتعلم مع عيالنا ان احنا نعمل حوار حضاري، احنا محتاجين نتعلم نعمل ده مع نفسنا. احنا يا جماعه بنجلد نفسنا من هنا للصبح، احنا بنزعق في روحنا، احنا كل يوم بنزعق في روحنا قوي. احنا محتاجين نهدى شويه على نفسنا ونهدى عليهم شويه عشان نعرف نعمل ده. اللي هو ايه ده؟ اللي هو انه يبقى في بينا علاقه حلوه. مش هو ده اللي احنا عايزينه؟ مش هو ده اللي احنا عايزين نعمله؟ ان احنا يبقوا صحابنا، ان هما يبقوا بييجوا بيحكوا لنا واحنا بنحكي لهم، والدنيا بينا وبينهم فيها ود وفيها رحمه. مش هو ده اللي احنا عايزينه؟ اللي احنا عايزينه ده مش هينفع ابدا بالاسلوب اللي احنا بنعمله ده، للاسف. للاسف للاسف، يا ريته كان ينفع، بس للاسف مش هينفع. مش هينفع لانه هما دلوقتي قدامهم العالم كله. يعني اذا كان ده نافع في وقت من الاوقات زمان، عادي يا مريم، ما احنا كلنا اتزعق فينا ولسه بنحب اهالينا، كلنا اتضربنا ولسه بنحبهم برضو، كلنا مش عارف ايه ولسه بنبوس التراب اللي بيمشوا عليه. اي حبيبي، ده حضرتك في وقتك، مش دلوقتي للاسف. فدلوقتي ولادنا مفتوح لهم جدا السوشيال ميديا، مفتوحه لهم جدا اي حد بيقول لهم كلام حلو، اي حد بيطبطب عليهم. ناس كتير قوي بتعرض تعمل ده. فلو مش احنا عاملين ده جوه بيتنا ومشبعينهم منه وعارفين نساعدهم يعملوا حدودهم كويس، هنبقى بنعرضهم لاخطار كبيره قوي هم في غنى عنها، وخسائر ضخمه احنا كلنا في غنى عنها. فعشان حوارنا مع اولادنا يبقى حوار بجد حضاري، حوار متحضر، اولا احنا محتاجين نخلي ده اولويه. يعني احنا بالنسبه لنا في المدارس المذاكره اولويه، وفي الاجازه التمرين اولويه، بس مفيش يعني الحوار الحضاري ده مش واخد اي اولويه في الموضوع. تعالوا نحطه اولويه. يعني ايه نحطه اولويه؟ يعني نحطه في دماغنا، يعني نفكر ان احنا نعمله ازاي، يعني نحاول نلاقي له وقت ولو نص ساعه في اليوم. فاهمين قصدي؟ ده معنى نحطه اولويه، يعني نفضي له وقت، نحط له بادجت ان شاء الله نتعلمه. نعمل ده مهم قوي، ان احنا اول حاجه ان احنا نحطه اولويه. تاني حاجه ان احنا نتخلى شويه بارادتنا عن السلطه اللي ممنوحه لينا من المجتمع، انه احنا بابا وماما فنعمل اللي احنا عايزينه. نتخلى شويه بارادتنا عن ده، ننزل شويه ليهم، ننزل لهم لسنهم، لحكاويهم، لطريقتهم في الكلام من غير غلط. عشان تعرف تجيبه لحتتك لازم تروح له حتته، هو مش هيعرف ينطلك، انت اللي محتاج تنزل له سلمتين عشان تعرف تاخده بالراحه وتطلع معاه. فمهم قوي ان احنا نتعلم ده، وان احنا ننزل شويه، نتنازل عن سلطتنا الممنوحه لينا دي من قبل المجتمع، ان احنا بابا وماما فلازم اللي نقوله يتسمع. نقطه ثالثه مهمه قوي ناخدها وناخد بالنا منها في الحوار، اسلوب الحوار. احنا مش هنسيب الحبل على الغارب يا جماعه. يعني المجتمع بيعلم ولادنا كميه حاجات ان ايثيكال بشكل مرعب، اللي هو اسلوب كلام غلط، الفاظ غلط، طريقه غلط في الكلام، حاجات كتيره قوي. لا، انا مش هسيب ولادي يتحاوروا معايا بالطريقه دي، تمام؟ فازاي بقى اعمل المظبوط؟ ازاي اعلمهم يعملوا المظبوط؟ دي نقطه مهمه قوي، انه ازاي يبقى عندي بيزكس. الاسلوب ده انا مش هتكلم بيه، حابب نتكلم مع بعض يبقى نهدى كده بالتون انا وانت ونقعد ونتكلم. لكن هتيجي تزعقي فيا، تيجي ترفعي ايدك، تيجي تشوحي، نو مش وقت اسلوب، مش وقت كلام خالص. لما نبتدي نهدى بالاسلوب يبتدي الكلام ينفع يتقال، لان الاسلوب الغلط بيقفلنا من بعض. فبدل ما نبقى عايزين حوار حلو، الحوار يروح مننا في حته فيها خناقه، والخناقه هتبوظ علاقتنا ببعض اكتر للاسف، وتجرحنا من بعض اكتر، مش هتزود الموده اللي بينا ولا العشره الحلوه اللي بينا، ولا هتعمل بينا ذكريات حلوه. فعايزين يبقى في بينا حوار حضاري، نخلي بالنا انه مع المذاكره ومع الصحه والاكل والنوم والتمارين مهم جدا يدخل البند بتاع انه يبقى في بينا في بيتنا حوار حضاري.